الصباح سعيد باستقبال السيدة رئيسة الحزب الدستوري الحر سيدة عبير موسي. صباح النور أستاذة، مرحبا بك. تحية، مرحبا بكم بكل مستمعين وزيك يا شيخ. عايشك. مدام عبير موسي، شفنا البارح حالة من السجال اللي صارت بعد ما ظننا انه امامدوني الازمة هذه باش تتحل، ولو انه البارح شفنا سجال بينكم وبين مكتب المجلس، بيان اول فثاني فثالث. الشيء اللي انتم رفضتوه، لماذا رفضتوا؟ هل سميتوه انتم بسياسة المراوغة؟ علاش سميتوها سياسة مراوغة من المجلس؟ لأنه واضح انه فيها اي نسمع فيك. اي لانه البارح البيان اللي كان مطروح انه باش يخرج هو البيان اللي يتضمن الاعتذار للإدانة نتاع التصريحات ونتاع العبارات المسيئة للحزب الدستوري الحر، وطبعا سحب تلك العبارات من مداولات الجلسة العامة. صدر هذا البيان في مساء يوم امس، وبعد بضع دقائق من صدور ذلك البيان صدر بيان ثاني كوبي كولي، نفس النص، العبارات هي نفسها، تم تعويض عباره الحزب الدستوري الحر بعباره كتله النهضه. هذا معناها يعتبر في حد ذاته غير منطقي وغير معقول، باعتبار انه المكتب اجتمع مره واحده، وبالتالي إذا كان أصدر قرار باش يخرج بيان يخص الحزب الدستوري الحر ويخص غيره، من المفروض ومن المنطقي انه وقت اللي خرجت الفيديو اللي فيها الاعلان على المكتب يقول قرر المجلس ما يلي ويحط القرارات نتاعو دفعه واحده. هذا ما صارش. قالوا اجتمع المكتب وخرج البيان هذاك تاع الحزب الدستوري الحر، ومن بعد عاودوا كيف قرر المكتب في بيان ثاني. هذا دليل انه ثم ضغط ربما سلط عليهم بعد ان صدر البلاغ الخاص بإدانة العبارات المسيئة للحزب الدستوري الحر، انه قواعدهم ربما لم ترضى بذلك، ربما اعتبروا هذايا انبطاح، ربما ثم في شبكات التواصل الاجتماعي هجم عليهم كيفاش انتم معناها استجبتوا لمطالب المعتصمين، واللي خرجوا هذا البيان الثاني ونسبوه الى نفس المكتب. وهنا نختار ان ثم توظيف للهيكل نتاع المجلس لخدمه اغراض حزبيه ضيقه. يعني اذا كان فما ضغط من قواعد تنظيم سياسي معين، هذايا نجموا نستعملوا فيه هيكل المجلس لارضائهم. هذايا الخطر الاول. الخطر الثاني، وهذايا احنا بالنسبه لنا الاهم، هو انه اذا كان تم التشريع بسحب عبارات مسيئة للحزب الدستوري الحر من مداولات جلسة 3 ديسمبر 2019، هذا لأنه العبارات المسيئة نعرفوها وتم تحديدها، اللي هي بندية، كلوشارات، بلوى، مصيبة، معناها حكينا فيهم ودولنا فيهم واحنا تظلمنا منهم. إذا نعرفوا اللي باش يقع سحب تلك العبارات المسيئة. لكن في البيان الثاني اللي هم عملوه فما حتى حد تظلم من عبارات مسيئة للكتلة الأخرى، وحتى حد ما قدم طلب وقال هذه العبارة أزعجتني ونطلب أنا سحبها. إذا بأي حق مكتب المجلس يسمح لنفسه إنه باش يسحب عبارات مسيئة غير محددة مسبقا وليست موضوع تظلم سابق، ويجي يحط يقول باش نسحبها من مداولات؟ هذا ايش يعطي؟ باش يعطي انه مكتب المجلس باش يولي عنده سلطه مطلقه وغير محدوده في تقليل اللي هي العبارات المسيئه لتلك الكتله. يعني اي كلمه ما تعجبهاش، اي كلمه ما ترضيهاش، اي كلمه نجم هي تقيمها انها مسيئه، تمشي وحدها باراده وحدها منفرده وتسحبها من مداولات المجلس. وهذا الخطر. وهنا احنا هذيك علاش البارح اعترضنا بشده، لانه احنا بالنسبه لنا يصدروا بيان ثاني ثالث رابع لا يهمنا، احنا نعرفوهم اللي هما تنظيم نتاع مراوغات. احنا اللي يهمنا انه تم رد الاعتبار للسيطره وللكتله الحزب الدستوري الحر، وتمت ادانه رسميه من هيكل رسمي في المجلس اللي هو يضم الكتله اللي هي اصدر من نائبتها الاعتداء مع كتل اخرى. يعني احنا وليت الاعتبار اشمل من انه كتله والا هي الوجودين، وليت هنا ماهيش شخص ومش كتله، وليت مجموعه كتل ولا هيكل رسمي. هذا يرد لنا الاعتبار. هذا تعتبر اليوم سيده عبير موسي بانه تم رد الاعتبار اليوم لكتله حزبكم؟ طبعا بموجب البيان هذاك. يعني هناك حد ادنى من رد الاعتبار لهذه الكتله، باعتبار انه لاول مره من 2011 يتم ادانه
رسميه لتهجم صار على الدساتره. حتى فما ناس تعودت من 2011 انه نسبوا وبيكم وعليكم وازلام ومستبدين والكلام اللي تعرفوه الكل واللي ما يتقالش واللي سمعناه توا 9 سنين، والناس الكل ولا عندهم حق مكتسب، ما دامك تجمعي، ما دامك خدمت في النظام السابق، ما دامك دستوري، نسبوك وما عندكش الحق تتظلم. لاول مره يعني الحزب الدستوري يقف في الموضوع هذايا ويقول لا وليس من حقكم هذه العبارات، وتعتذروا وتدينوا مثل هذه العبارات. اذا بالنسبه لنا احنا رد الاعتبار موجود، لكن احنا ما نرضاوش انه مقابل رد الاعتبار يتم تمرير الفقره اللي يتمكن المكتب انه ينحي من المداولات جلسه 3 ديسمبر ما لا يرضي الكتله اللي ينتمي لها رئيس المجلس. وهنا بيت القصيد خاطر احنا تتذكروا انه في الجلسه هذيك ثم 11 مداخله لنواب الحزب الدستوري الحر تضمنت انتقادات لاذعه، وهي اللي كانت تسبب في المداخله العنيفه نتاع النائبه نتاعهم، لانه احنا عملنا انتقادات لاذعه لسياسه الحكومات المتعاقبه اللي قادتهم الكتله هذيك، عملنا انتقادات لاذعه لسوء التصرف في المال العام، لسوء التصرف في المعاملات المصادره، طلبنا التدقيق الشامل في القروض وفي الهبات وفي التصرف فيها وفي مآلها من 2011 لليوم. اذا ثم معناها انتقادات جديه تخص اداره الشان العام مضمنه بمداولات جلسه 3 ديسمبر، ولهنا بالتمرير اللي عملوه هما في البيان الثاني ينجموا يقول لك الكلمه هذه اساءت لنا ولا الكلمه هذه مش صحيحه، ويقوموا يقيموا وينجموا يسحبوا بعض الكلمات او بعض الانتقادات اللي قدمناها في تلك الجلسه، وهذا احنا اللي نرفضوه. اليوم شو من الخطوات العمليه؟ يقول قايل الاعتذار تم معناها تم قبوله من عندكم انتم، حسيتوا انه اليوم فما رد الاعتبار، كانه الدعوه باش تطويل اكثر، معناه لو كان الاعتصام باش يتواصل مش باش يتواصل، مدام فسر لنا خطوتكم العمليه اليوم فما الموضوع هذايا احسن الموضوع هذايا شويه اخر باش نعملوا ندوه صحفيه في لهنا في مقر مجلس نواب الشعب باش نعلنوا موقفنا وباش نعلنوا معناها شنو التصرفات اللي صرفناهم، ولأن المعذره معناها هذايا موضوع الندوه الصحفيه. يعني هذا موضوع الندوه الصحفيه. ايوه هذايا بعد شويه بعد شويه نعطيكم شنو التحركات اللي عملناهم بعد التنديد اللي نددنا به البارح، وموقفنا طبعا من الاعتصام هذايا الكل باش يكون في الندوه الصحفيه بعد شويه. دونك هي حد الان هذا هو معناها عندكم خطوات عمليه اليوم نجم نقولوا حتى خطوات عمليه طبعا باش يتم الاعلان عليها في الندوه الصحفيه، لكن اللي قلناه في هذه المداخله هو السبب اللي خلانا البارح نواصلوا ليله اضافيه من الاعتصام، هو هذه المراوغه اللي قام بها المكتب واللي نعتبروه احنا توظيف خطير للهياكل، خاطر اذا نوليو ما عادش عندنا ثقه في قرارات المكتب، ينجم يخرج لك قرار تقول هذيك هي النقطة الوحيدة اللي تم التداول فيها وتتفاجئ بعد ساعة ولا ساعتين ولا نهار يخرج لك قرار ثاني في نفس الاجتماع، معناه لهنا ما عادش فما شفافية، ولهنا معناه هما مكتب المجلس مدام عبير. طيب مدام مجلس اليوم معناه مكتب المجلس دعا البارح بانه وضع مدونة سلوك برلمانية، باش تساهموا فيها انتم اليوم كحزب دستوري حر في وضع هذه المدونة، على الاقل نظموا الامور داخل تحت قبة البرلمان. شوف خلينا نكونوا واضحين، كان لاحظتوا انتم الكلام اللي تقال البارح من نائبه نتاع الكتله الديمقراطيه ويظل ثورت وسائل الاعلام وخرجوا لفيديو هو اشنع 1000 مره من اللي قالته النائبه نتاع الكتله اللي احنا اعترضنا عليها. هذا يدل انه هذوما ما عندهمش الثقافه هذه، لا نفاق ولا اخلاق ولا شيء، هذه شعارات يرفعوا فيها للراي العام باش يقدموا انفسهم وكانهم عندهم اخلاق في السياسه، وقت اللي هذايا مش صحيح. الكلام اللي يتقال البارح وهو الخطير واللي كشف الوجه الحقيقي نتاع برشا تنظيمات سياسيه، انهم يطلبوا القوه العامه، انهم يطلبوا اخراجنا بالقوه، انهم بداوا يقولوا لنا في النصوص القانونيه انا هي اللي باش ناخذوا 3 سنين حبس و720 دينار اختيه، ومن بعد ولات 6 سنين حبس ورئيس الكتله 12 سنه حبس، ومن بعد فرحات الراجحي المنظر نتاع حلال التجمع وصاحب الفضائح بالجمله نتاع تهديم وزاره الداخليه ومؤسساتها، ولا ينظر علينا في اخر الاجتماع يعطي فيهم في الدروس كيفاش يبلغوا النيابه العموميه. هذه امور خطيره جدا، اتاكد انه هل يروجوا فيه للاعلام ميثاق واخلاق ومدونه سلوك، الكل حبر على ورق والكل شعارات.
احنا اللي نلتزموا به. وهذا مثال سلوك كان ترجعوا احنا حكينا عليه من 2017. اما هما مودينا يسرقوا الافكار وبعد ديما عندهم غطاء نتاع عام ولا عام بعد مقترحاتنا. احنا عند الكتله نتاعنا مستحيل انه تصدر علينا الفاظ ميديا سوقيه من الالفاظ اللي سمعناها البارح واللي سمعناها في جلسه 9 ديسمبر. احنا ناس ننتقدوا سياسيا، ننتقدوا معناها موضوعيا، ننتقدوا بالحجه وبالدليل، ننتقدوا ونحطوا اصبعنا على الداء ونكشفوا الحقائق السياسيه اللي تؤدي الى تغيير الاوضاع. اما عمرنا ما ننسوا الزوايا البشريه للناس، وعمرنا ما نجيو للعباد ونقولوا لهم يا خشارات ويا بنديه، رغم مهما كانت الخلافات ومهما كان معناها موقفنا منهم، احنا ملتزمين بها. الاخلاقيه دي مانيش مستحقين الى مداوله سلوك. اما هما إذا كانوا مستحقين إلى مداونة سلوك وهذا ثابت أنهم مستحقين، فليلتزموا بهذه المداونة وتوروا هل أنه هذا باش يقع تطبيقه على أرض الواقع ولا. وأنا نأكد لك بنقاط النظام اللي قالت البارح في آخر المجلس والكلام اللي تقالوا نعتنا بالعصابات ونعتنا بعصابة المفسدين ونعتنا بالنعوت اللي ما تنجمش تقولها، يعني اللي ما تليق الجملة بالوضع اللي احنا فيه، يدل انه هما يرفعوا شعارات وطبقوا كلام اخر ولا يعولوا عليهم في هذا الموضوع. وهي الايام بيننا ومازالت المداولات ومازالوا 5 سنين قدامنا وتوا تشوفوا كيفاش باش يتصرفوا. انا نحب نختم في الموضوع هذا ونقول لك وكل الراي العام هو انه احنا اللي عملناه هو موقف مبدئي قلنا فيه ستوب، انتهت الفسحه، فسحه سب وشتم الساترة والتجمعيين من كل من هب ودب ونعتنا بأبشع النعوت. هذا انتهاء وماهوش مقبول وما نسكتوش عليه ولا نسكت عليه. هذا باش الناس كل تكون واضحه، وفي قادم الايام نتمنوا انهم يحترموا رواحهم باش ما يخليوناش نتحركوا تحركات تصعيديه وديما في اطار القانون. لاحظ احنا ما خرقناش القانون. نشكرك برشا سيدة عبير موسي، شكرا ليك. تعالوا تفرجوا في الانترفيو نتاعنا مع سيدة عبير موسي على الباج نتاعنا احلى صباح باي موزايك FM.